السلام عليكم. ياسين بونو البطل، بطل المباراة. حارس ياسين بونو أول حارس مرمى إفريقي وعربي في التاريخ يحافظ على نظافة شباكه لثالث مباريات في نسخة واحدة في كأس العالم. ما شاء الله، الله يحفظه ويحجبه والله يبعد عليهم عين الحساد يا ربي آمين. أخلاق الرجل الطيب ياسين بونو يهدي جائزة رجل المباراة التي فاز بها لصاحب هدف الفوز على البرتغال يوسف النصيري. شتو القلب الطيب ديال ياسين بونو كيهدي الجائزة ديال أحسن واحد لعب في المباراة ديال البرتغال، كيهديها للصديق ديالو كما كتشوفوا أمامكم، تيقول لي إنه هو اللي سجل هدف المباراة. ما شاء الله، الله يحفظهم والله ينصرهم ويجيونا بالكأس إن شاء الله، لما لا يفرحونا ويفرحوا المغاربة ويفرحوا العرب في كل مكان.